اليوم لكل المعتصمين، بالاعلام ندعمك دوم كلنا متمسكين، احنا الثوريين. صور شارك انشر علق، انت تمثلنا، انت هنا واحنا هناك، منو يوقفنا؟ لا ما يخوفنا، قلبي وروحي وعقلي وياك، لا ما تروح بعيد، كلها فترة تعدي تروح، نرجع من جديد للثورة أكيد. راجعينكم.